زوجوني وانا صغير. ورماو الزبي بين الشرود. وقفوني وانا كسير، وليت نضرب القعره même كي تكون في الخدود. même كي تكون في البير. ايه non، ورماو قلت لك تحت الشرود. وليت نضرب القعره même كي تكون في الخدود. هاو شغل ايه بحر كاسي. هذه رباعية. عندك زميز معها ماشكاشي كاتاما خوتوتوس فريش لحا مالالي خيماما حلازوس. هذيك شغل رباعية. ها لازم وحده كي عيطوا لها الكسندرا نذكروها. شغل جاية كروازي. هذاك هادو اللي يبغوا الشعر. كان عندي واحد والله هو كي يهدر poésie، لما تجي تقول له اوه عمر واش داير فيها، يقول لك راهي كملت بقاو غير قلاويها. ديما يجيب لك ال réponse هكا، والله جاي مقود، هو جاي poète. اي خطره مسكين صوتوه في الحومه، اي صوتوه poétiquement. هو ما كيش تضربه يقول لك هكا. même كي داوه السبيطار يمسح الدم هكا مسكين. يجي ناس ملاح قالوا لنا شكون ضربك، قال لهم والله ماني عاقل، هكا صرا problème ماشي problème، تصرا بالكم des problèmes يصراو. ناس ملاح poète مسكين.